الدليل الشافي في الكرياتين للتعافي. نزلت فيديو بحكي فيه عن فوائد الكرياتين وليش كل شخص لازم يستخدم الكرياتين. اجت كم من الأسئلة كتير كبيرة، فحكيت راح أعمل فيديو أجاوب فيه على كل هاي الأسئلة مرة واحدة في فيديو واحد، فراح يكون هذا الفيديو شافي وكافي ووافي لأي سؤال عن الكرياتين، وبعد هيك ما بدك أي فيديو تاني في العالم. أسئلتكم كانت كالآتي وأجوبة سريعة مني، وعلى فكرة هذا فيه كرياتين. طيب، هل تقدر البنت تاخده؟ نعم. هل بيقدر الشاب ياخده؟ نعم. هل بيقدر الصغير في العمر ياخده؟ نعم. هل بيقدر الكبير في العمر ياخده؟ نعم. هل بيقدر المتوسط في العمر ياخده؟ نعم. إذا كان هدفي أزيد وزن هل بقدر آخده؟ نعم. إذا كان هدفي أنقص وزن هل بقدر آخده؟ نعم. إذا كان هدفي أحافظ على وزني هل بقدر آخده؟ نعم. هل بيأثر على الكلى؟ لا، إذا كليتك ما فيها مشاكل. هل بسبب الصلع أو هل بسبب تساقط الشعر؟ لا. إيش الجرعة اللي آخذها؟ من 3 إلى 5 جرام يوميا. إيش النوع اللي آخذه؟ creatine monohydrate، ما في داعي تاخذ أي نوع تاني. creatine monohydrate ما تاخذه قبل التمرين أو بعد التمرين، ما بيفرق، وأي وقت في اليوم ما بيفرق. هل لازم كل فترة أريح أقطع وأعمل on off؟ لا، لازم تاخده كل يوم وتستمر عليه عشان تاخذ أحسن الفوائد وأفضل الفوائد منه. هل هو آمن؟ جدا آمن. هل بقدر أخذه إذا ما بتمرن؟ نعم. ضل سؤال تاني عندكم غير هيك؟ ما بعرف. يلا bye. أكيد إذا حابين نساعدكم في super human، نعملكم برنامج غذائي توصل فيه لأهدافك وتمارين، ابعت لنا كلمة سوبر أو شوف ال link الموجود في ال bio. Bye.